وصفة اليوم توالم هاد البرد والشتا. مهراس فيطي بوسعادي حري وريش الفط معروف واغلبيه الجزائريين يحبوه. تفضلوا وصفتو وطريقه تحضيره. راح نبداو بالكسره تاعو اللي تجيب سميد متوسط، وانا استعملت ماما. خديت 2 كيلات مع مغرفه كبيره ملح، بللت بالماء وخليته في شكاره مشمخه يرتاح. وفي هذاك الوقت نروح نشوي الحار، الطوماطيش والثوم. الكميه تاعي درت بها مهراز واحد، شويتهم في طاجين تاع الفخار وحطيتهم في باطا باش يتندى. خليت 2 فليفلات دريس في كميه كبيره تاع الماء، نحيتهم وحطيت الطوماطيش اللي شويتها 6 مغرفه طوماطيش تاع الباطا العكري وشويه قزبر، حطيتهم على نار هاديه وخليتهم يطيبوا. كي وليت العجينتي لقيتها طرات وتربى لي فيها الغريد، دلكتها غير شويه وقرصت 2 قرصات، دهنت يدي بالزيت وفتحتها متوسطه في السمك، وحتى هي ضروري تطيب في الطاجين تاع الفخار مباشره. بعد ما طيب راح نفتتها فتات صغار. ودرك نجوزو للمهراس، نحط الفليفلات هذوك الحريورين، الثوم والحار المشويين، الملح والقزبر حب وكمشه مليحه تاع الحشيش. نبدا ندق فيهم مليح مليح. ونصيحة ليا ليكم هي انكم تلبسوا لمهراسكم شكارة غذائية باش تتفاداو يطير لكم وتطرشوا كامل الحال. نحط الفتات هذاك اللي كنت فورته غير يرفد الفورة، نبدا نستعمله ونزيد هذيك لاصوص اللي هي تاني لازم تكون سخونة من نار وانا نستعمل فيها. تبقاو غير تزيدوا فيهم تدريجيا وانتم تدقوا حتى تخلص الكمية. كاس البينة والله يهنينا بنتو مش نورمال، لازم تجربوه. سلام.